غادي ندير كارانتيكا كيما شفتم le titre. Bon، انا نعبر كيما هكا ب bol، ça dépend، كل واحد يدير على حساب ما يبغي. انا ندير عندي هكا عبر تاع فرينه، هادي تاع حمص، وهنا عندي زوج عبر تاع الماء وعبر تاع حليب. كيما ندير الفرينة تاع الحمص كيما ندير الماء، voilà. و la farine de pois chiches، فرينه تاع الحمص، انا ن utiliser هاد la marque، نشريها من عند العرب، هاد le sac، voilà. قلت لكم عبر تاع كارانتيكا، عبر تاع حليب وزوج تاع الماء، ونزيد معاها وحده بيضة وزوج حبات تاع فرماج. سيوها هكا تشوفوا وردوا لي الخبر. اللي ما يبغيش يدير فرماج ما يديرش. وال four راني دايرة لكم تسمعوا في الحس، راني دايرتها هي حما depuis tout à l'heure، راني دايرتها هي حما à 200 degrés. لازم ال four يكون غاية حامي مليح. Voilà، هنا نفرغ كلشي، لازم تكون حاجة هكا مبخوفه. نفرغ كلشي، كاع هذوك اللي عندي. الماء، انا الماء نديره هنايا، شوفوا راه حامي، شي حامي يغلي، حامي من السباله، سباله حامية normal. ندير كلشي، نعمل الحليب راني مدفياته، ندير هذيك الحبة تاع البيض، الزيت. شوفوا شحال عندي ربع، مانيش واصله للنص، ها النص وها الربع تحت ربع. ندير معاها هادو جوج حبات تاع الفرماج والملح، عندكم ميزانكم. انا franchement نسيي ندير هكا parce que نخاف نقوي ندير بالمغرف ولا مانيش موالفه بالمغرف، نخاف نقوي تجي مالحة، donc ندير كيما هكا شوية وندير لها مغرف صغيرة تاع كمون كيما هكا. ايا ونبدا نضرب فيها بال fouet الاولى، نخلط كلشي. ومن بعد نجيب ال mixeur ونبدا نضرب فيها. نجيب ال plat هيا ونفرغ فيه. Voilà، راني محمية ال four غاية على 200 درجه، غادي ندخله يطيب. شوفوا هنا كي دير 10 دقائق تاع طياب نجبدوها، مازال راهي في ال four، نجبدوها ونجبدو ال fouet كيما راهي، نزيدو نحركو غير هكا شوية. Voilà، نعاودو نرجعوها طيب. علاه نحركو هكا؟ باش ما تجيش هذاك سميه ليه هذيك الطبقة، هذيك تجي هكا خشينه، تجي تكتو كي تجي هكا on dirait une crème. Voilà، هذا وين خرجتها، مازالت ريحانة. ما غاديش نقطعها tout de suite، نخليها تبرد au moins شوية تشد روحها، ايوا ونقطعها نوريها لكم كي تجي من الداخل. Voilà، غادي نقطعها لكم، خليتها شدت روحها شوية parce que كارانتيكا jamais تقطعوها وهي تكون حامية هكا، parce que ما غاديش تشد روحها، بدات تتلقع. دوك تشوفوا كي تجي. شوفوا كي تجي، نجبد لكم هكا نوري لكم حاجة. شوفوا هادي ما تجي، شوفوا كي تجي هنايا comme une crème، ما تجيش هذيك الطبقة اليابسة.